لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. انت ومراتك واسرتك الكاميرا خير دليل. انا راجل بنام هنا وعيل نايم قدام حضرتك هنا. هو دلوقتي نايم، هو نايم قدام حضرتك هنا. عايز ايه تاني؟ نسيبي انا ده. بنته لما جت قعدت انا قال لها انا بنتي ما تنامش في الطن. انا هاخد بنتي تنام عندي. قلت له يا عم بنتك تنام عندك، مرتي هنا تعبت. انا مش عارف. يعني انت في بدايه الامر انت ومراتك واولادك كنتوا ما تناموا في المنطقه؟ كنا ننام هنا. وانا صممت ان احنا ننام هنا، لان كل واحد برضه بيبقى حته الكرامه عندنا كناس. يعني ما ينفعش ان انا انام عند نسيبي، اروح انام عند ابن عمي، اروح انام. انا بيتي هبنيه، بيتي انا هبنيه، همشي في ورق القانون اللي يبنيه. ايوه همشي في ورق القانون اللي يبنيه. كل يجي يقول لي ايوه انا همشي في ورق القانون اللي يبني البيت. طب نسيبي لا يا بنتي ما تنامش في الطاوله. يعني وضح يا عم، انت اما تطالب الدوله اللي هي تتكفل ببناء البيت، ولا انت تتكفل نفسك وعاوز بس انهاء الاجراءات؟ انا نفسي وامنيه حياتي ان انا اروح لمسؤول يقول لي لا خلاص الاجراءات ماشيه في وضعها الطبيعي، هتبني بعد شهر، هتبني بعد 15 يوم. لكن انا دلوقتي اروح لفلان، موظف فلان مش موجود. اصل احنا يا فندم في عمليه تناوب. على فكره انا قدمت طلب لاكثر من مسؤول، رحت محافظه المنيا. ناس ولاد الحلال دلوني ان انا اعمل التماس للسيد المحافظ تلحين الاجراءات. قال لي بص العربيات اللي بتعدي عديس العربيات دي وهي بتعدي دلوقتي هعدت قدامك اهي، وهي بتعدي كانت بتهز البيت. كنت مستني البيت يجي عليا. قلت انا انام هنا انا وعيالي. نمت هنا انا وعيالي وقعدنا. مراتي جالها فيروس كورونا، اشتباه في فيروس كورونا. خدتها ورحنا عملنا مستشفى التامين الصحي، مشكورين، عطوا البروتوكول امشي عليه. طب ازاي هتنام هنا؟ ابوها بقى جه صمم ان هي تروح تنام عنده، بنته ولحمه، ده الطبيعي كصعايده يعني. الحاج فتحي، انت والد زوجة الاستاذ احمد. انا فتحي خلف محمد، مهندس زراعي على المعاش. حما احمد لملوم محمد خلف الله، انا حماه. بنتي كانت مقيمه في هذا المنزل، ومن 3 شهور فوجئت بان جاني واحد يقول لي الحق البيت وقع على بنتك. جينا نجري لقينا البيت بينهار، بيقع لوحديه. خدت بنتي وخدت الاطفال الصغيرين وخدتهم عندي في البيت، وقلت له يا احمد نام انت ببيتك، وانا الطفلين الصغيرين وامهم هيقعدوا عندي في هذا الشتاء القارس والشتاء الصعب والبرد اللي محدش يقدر يتحمله. بيناموا في هذا المكان، الله يعينهم ويكون في عونهم. انا اناشد السيد الرئيس، فخامة رئيس الجمهورية ووزير التنمية المحلية ورئيس الوزراء، بأنهم يتدخلوا في هذه المشكلة، وأنهم يحموا الأطفال، وأنهم يحموا الناس، وأنهم يحافظوا على هذه الأولاد الصغيرين، ويشوفوا يعملوا لهم وضع ويعملوا لهم حل، على أساس أن هذا المكان عايز يقام زي ما كان مبني. والأطفال دي هي ملهاش ذنب، اللي هي بتعاني من البرد وفي الشتاء القارس. أناشد فخامة الرئيس، أناشد جميع المسؤولين، أناشد رئيس الوزراء، أناشد من يهمه الأمر أن يتدخل في هذا الموضوع ويحل هذه المشكلة، علشان حياة كريمة لهذه الأولاد ولهذا الأسرة الكريمة اللي ملهاش ذنب في أي حاجة. البيت انهار ووقع لوحده ومحدش وقعه، وهذه الأولاد ملهاش ذنب. يا سيادة الرئيس، يا فخامة الرئيس، يا صاحب الأمر، يا رئيس الوزراء، يا رئيس الجمهورية، أرجوكم أتوسل إليكم، أستحلفكم بالله العلي العظيم تتدخلوا في هذا الموضوع وتحلوا هذا الأشكال، عشان خاطر الأسرة الكريمة، العيال الصغيرة اللي ملهاش ذنب، اللي اتأثرت وجاتها كورونا وجاتها أمراض متعددة من البرد ومن الشتاء القارس ومن عدم الغطاء. أرجوكم وأتوسل عليكم. أحمد، يمكن من تعليقات المتابعين لصفحتنا، يمكن هم فيهم، ويمكن انت معاناتك انك مثلا عاوز حد يساعدك في بناء المنزل. هل انت قصتك في تجميع المال لبناء المنزل، ولا انت قصتك في انهاء الاجراءات؟ انا مواطن مصري، مش هقول لكم ان انا حالتي متوسط، لا انا زي معظم العموم معدوم الدخل. تمام.
الدوله بتوفر مش معدوم الدخل، دخلك محدود. محدود، دخل لا محدود يمتلك من كموظف. حطام الدنيا سوى مرتبه، سوى مرتبه. انا راجل مرتب بس. لا يمتلك من حطام الدنيا سوى مرتبه الذي لا يكفي حاجة الأسرة، وهو يحتاج لكل جنيه، وهو يحتاج لمساعدة الناس علشان بناء، ويحتاج للنظام الاجتماعي، ويحتاج للوحدة الوحدة الاجتماعية إنها تتدخل وتعمل معاينة وتعمل له بحث. يعني احمد انت بتقول انك توجهت للمحافظه، والمحافظه مشكورا عملت اجراءاتها، لكن المشكله ممكن في صغار الموظفين اللي هم ممكن مش هنقول متعنت معاك، بيصعب عليك الاجراءات شويه. انا حضرتك انا لفيت انا رحت بتاع 8 جهات. اخر حاجه رحتها قالوا لي قدم التماس في مكتب السيد المحافظ. هو راجل مشكورا، راجل يعني انا عن نفسي بتابع صفحه المحافظه، بشوف ان بيكلف المسؤولين اللي تحت منه ان هم يتابعوا الحالات اللي زي دي. رحت قدمت في مكتب خدمه المواطنين، سالت، مشيت ورا الموضوع، قال لي ده احنا بعتنا لك حاجه اسمها مكتب التفتيش الهندسي، تفتيش فن هندسي. رحت انا خدت الرقم الصادر من المكتب السيد المحافظ، من مكتب خدمه المواطنين، وسالت في مجمع المصالح الدور الثالث، عرفت ان الموضوع مع باشمهندس مش عارف اسمه مين، طه. تمام، تابعت انا مع الموضوع هناك، قالوا ده احنا وديناه تاني، رجعناه تاني لمجلس المدينه. مجلس المدينه جات لي لازم برضه موافقه الجهه اللي انا بقول لك عليها من الاول. ايه هي الجهه لما تقولوا عليها من الاول؟ قالوا جهه حمايه النيل. حمايه النيل رحت لها بالورقه اللي معايا اللي تقول ان ده مش متعدي. يعني احمد عشان نوضح الموضوع، المشكله الوقت في حمايه النيل. حمايه النيل بتقول لك اعمل لي حد فصل، ده هيكلفك مبلغ ما من 7 ل 20,000 جنيه. انت بتقول ما عنديش مشاكل، لكن القصه لا ما عنديش مشاكل، هدفع منين؟ القصه دي انت بتقول القصه دي اللي هي الفلوس دي لو انا بيتي مقاوم على حرم النيل، لكن انا بيتي معايا ورقه من سنه 1998 اما تقول بيتي ملكي خارج حرم نهر النيل. ايوه، ده داخل حاز العماره. عايزك تصور سعادتك اللي موجود قدامك، ادي بيت 2 3 وادي الجسر قدامي، يعني انا محاوط من البيوت، ادي بيوت حواليا اهي، انا داخل حاز العمراني. تمام، سعادتك معايا ورقه تثبت ان انا مش متعدى على جسر طراد النيل. تمام سعادتك، ايه بقى دخلت بقى لازم تعمل لنا فصل حد. دي واحد. تمام، فصل حد ده يعمل واحد مثلا يا سيدي لسه هيبني على الجسر وبيته مش قائم، ده ممكن انا كمسؤول اخاف من حته زي دي. ده لسه ده ممكن يكون متعدي، لا ما يكونش متعدي، لا ده لسه هيطلع لقدام، لا ده لسه هيرجع لورا، الكلام ده. لكن انا بيتي هطلع على الاساس القديم اللي هو موجود، تمام، وهبدا ابني البيت على الاساس القديم، على الاساس اللي هو القديم الفعلي. وهجيس لك انا دلوقتي مع روح هات المتر يا مصطفى. تمام، هجيس لك انا وقت رجوع بيتي من جسر، من الجسر لحد هنا. انا بلاش السيد المحافظ، بلاش السيد النائب بتاعه، تمام، ان هو يتدخل في الموضوع ده للحاله الانسانيه، وان انا راجل سليم وعايز امشي سليم، مش عايز بقى اروح اعمل مصالحه، لا اروح مش عارف ايه. انا راجل عايز اخلص حالي، عايز الم اسرتي، عايز الم بيتي والم حالي والم محتالي. يا ابني انا نايم في الشارع. كنت بتعمل ايه لما المطر كانت تنزل عليك انت ولادك؟ كنت بحط بقى انام 2 واقعد جنبيهم هنا، اجيد لهم هنا زي ما حضرتك شايف، تمام، عشان خاطر المطر والبتاع، واجي اسندهم الخشبه دي. يعني عاوز وانت قضيت 3 شهور بالخشبه دي كسطح ليك يحميك من الامطار، ومن خلال تدفئه من خلال البطانيه دي والنوم على الكنب دوا واشعال النيران في بعض الحطام هنا. يعني هعمل ايه طيب؟ انا ابني هنا، مراتي. طب ما عندكش بيت تاني يا احمد تروحه؟ فين بيت؟ انا بيتها يجي يعمل يبص لا يمتلك من حطام الدنيا سوى هذا المكان. انا راجل ده بيتي. واناشد السيد اللواء محافظ المانيا رئيس الجمهوريه، هو اكبر راس موجوده في المانيا، انه يتدخل في هذا الموضوع، وانه يعمل حاجه عشان خاطر ربنا يجزيه عنها خير ان شاء الله. ماشي يا احمد، تحب تقول حاجه تانية يا احمد؟ انا كل اللي احب اقوله ان السيد الرئيس مشكورا. فين زوجتك يا احمد واولادك؟ زوجتي مريضه باشتباه فيروس كورونا، مش عند حمايه، ومعاها التقرير. يعني انا راجل عشان حكومي ماشي يعني الورق ده انا بحب معايا تقرير ان هي. انا بس بسألك السؤال ده عشان ممكن المشاهدين يقولوا فين مراته وفين اولاده. يا باشا اللحم النتي لاهله. يعني انا حسيت ان بنتي هتروح تحت الانقاض، اعمل ايه؟ خدتها في بيتي احافظ عليها، ده حته مني. انما جوزها ينام في الطل، ينام في العراء، هو حر.
انما انا خدت بنتي وده وخدت مش وضع. ولادي. خلي بالك انا عن نفسي كراجل مثلا او كحميه اللي هي اهل الصعيد واهل المنيا واللي هي حميه المسؤول برضه، انا ما يرضينيش وضع زي ده. يعني نسيبه بيتكلم ان هو خد لحمه، طب انا عايز الم عيالي، هو خد بنته، طب وعيالي انا اوديهم فين؟ تمام. اخر حاجه تقولها يا احمد. بلاش السيد المحافظ والسيد نائب المحافظ والناس اللي قامه على موضوع استخراج الرخصه تتعاون لوجه الله للحالات، ويشكلوا لجنه ييجوا هم يقولوا لي تعالى احنا ناس عايزه تاخد حاجه، تعالى اقيس لك انا الطريق الجسر بتاعك، وهطلع على الاساس القديم اللي انا طلع عليه، اللي الورق اللي معايا يقول ان ده مش متعدي على حرم جسر طراد النيل، هوروه له ويتعاون معايا. الحد اللي يوضعوه هم هنبني عليه. احنا ليس مخالفين وليس مقصرين، عايزين اللجنه تيجي، الحد اللي توضع اللجنه، المكان اللي تأشر عليه هنبني عليه. انا راجل زي ما قلت لحضرتك يا استاذ محمد، انا راجل باني، ابويا باني من البيت ده من 40 سنه، البنينها يعني في بنا موجود معانا هنا، وفي سباك جه شاف البيت وقال لي الحاجه اجري، ما ينفعش تقعد في بيتك. بص ساعتك لو صورت هنا هتلاقي الرشحان تمام، الطقيق من الارض اهو، بص هنا صور هنا، بص البيت الطق اللي في البيت ده اهو، لو تجرب بالكاميرا هناك هتلاقي الطق مشروخ في البيت ده، ومعايا صور من البيت قبل موضوع